السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أسعد الله أوقاتكم بكل خير. كنرحب بالجميع وكنتمنى إن شاء الله تكون بأحسن الأحوال وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. اليوم إن شاء الله كنقترح لكم غرزة تريدي بسيطة جدا سهلة، كذلك تكرار لسطرين فقط، سطر على وجه الغرزة وسطر خلف الغرزة. نخليكم مع الخطوات بالتفصيل وفرجة طيبة. على بركة الله غادي نشتغل بخيط 100% أكريليك متوسط السمك، وغادي نشتغل كروشيه رقم 3 مليمتر. كنعمل عقدة البداية وكنشتغل سلسلة يكون عدد سلاسلها من مضاعفة العدد 11 ناقص واحد، يعني من بعد عقدة البداية كنشتغل 11 سلسلة، من جديد كنشتغل 11 سلسلة أخرى، وهكذا كنبقى نشتغل 11 سلسلة ب 11 سلسلة، في الأخير كنقص سلسلة واحدة. نشتغل سلسلة ونعود نرجع معكم. من بعد ما كنشتغلوا سلسلة البداية في السطر الأول كنرجع للسلسلة الثانية كنشتغل غرزة حشو، غرزة حشو في السلسلة الموالية. السطر الأول عبارة عن غرزة حشو، في كل سلسلة كنشتغل غرزة حشو. من بعد ما كنهي السطر الأول كنعاود نلف مع بداية السطر الثاني، كنرتفع بثلاث سلاسل بمثابة أول عمود في أول غرزة حشو، مباشرة في ثاني غرزة حشو كنشتغل ثاني عمود، غرزة عمود ثالثة على غرزة الحشو الثالثة، غرزة حشو رابعة على الغرزة الرابعة. من بعد ما اشتغلت أول 4 غرز عمود للحشية الأولى كنعمل سلسلة واحدة مباشرة بغرزة الحشو الموالية، كنشتغل غرزة حشو، سلسلة واحدة، كناخد لفة كنفوت 3 غرز، وفي الغرزة الرابعة كنشتغل فيها 4 غرز عمود. من بعد 4 غرز عمود كناخد لفة مباشرة في الغرزة الموالية كنشتغل غرزة عمود واحدة، غرزة عمود واحدة في الغرزة الموالية، كناخد لفة وفي الغرزة الموالية كنشتغل فيها 4 غرز عمود. من بعد ما اشتغلت أول مجموعة كنعمل سلسلة واحدة، كنفوت 3 غرز، وفي الغرزة الرابعة كنشتغل غرزة حشو. نفس الخطوات اللي اشتغلت في هذا الجزء هذا هي اللي غادي تبقى تعاود وتكرر على طول السطر. من بعد غرزة حشو كنعمل سلسلة واحدة، كناخد لفة وكنكرر نفس هاد الخطوات، كناخد لفة كنفوت 3 غرز، وفي الغرزة الرابعة كنشتغل فيها 4 غرز عمود. من بعد 4 غرز عمود في الغرزة الموالية كنشتغل غرزة عمود واحدة، غرزة عمود واحدة في الغرزة الموالية، كناخد لفة مباشرة في الغرزة الموالية كنشتغل فيها 4 غرز عمود. من بعد المجموعة الثانية كنعمل سلسلة واحدة، كنفوت 3 غرز، وفي الرابعة كنشتغل غرزة حشو، وغادي نستمر بهاد الخطوات على طول السطر. من بعد غرزة حشو كنعمل سلسلة واحدة، كناخد لفة كنفوت 3 غرز، وفي الرابعة كنشتغل فيها 4 غرز عمود.
من بعد 4 غرز عمود في الغرزة الموالية كنشتغل غرزة عمود واحدة، غرزة عمود واحدة في الغرزة الموالية، كناخد لفة وفي الغرزة الموالية كنشتغل 4 غرز عمود. من بعد المجموعة الثالثة كنعمل سلسلة واحدة، كنفوت 3 غرز وفي الرابع كنشتغل غرزة حشو، وغادي تستمروا بهذا الترتيب وبهذا التسلسل على طول السطر. في نهاية السطر من بعد آخر غرزة حشو كيتبقى عندي 4 غرز حشو، وكنهي السطر كما بديتو. كنشتغل على آخر 4 غرز حشو، 4 غرز عمود للحاشية الثانية. كنعمل سلسلة واحدة، كناخد لفة وكنشتغل على آخر 4 غرز حشو، 4 غرز عمود للحاشية الثانية. من بعد ما نهيت السطر الثاني كنعاود نلف الشغل للخلف على خلف الغرزة، كنرتفع بسلسلة واحدة، كنشتغل على أول 4 غرز عمود الحاشية الأولى، 4 غرز حشو، من بعد 4 غرز حشو للحاشية الأولى كنعمل 3 سلاسل، وكنشتغل على المجموعة الأولى. كنشتغل على أول 4 غرز عمود المجموعة الأولى غرز حشو أمامية، على أول عمود غرزة حشو أمامية، على العمود الثاني غرزة حشو أمامية، على الثالث كذلك غرزة حشو أمامية، وعلى الرابع كذلك. من بعد ما اشتغلت على أول 4 غرز عمود حشو أمامي كنعمل سلسلة واحدة على 2 غرز عمود اللي كيتوسطوا المجموعة، كنشتغل عليهم عواميد خلفية، عمود خلفي على أول عمود اللي كيتوسط المجموعة، عمود خلفي على العمود الثاني اللي كيتوسط المجموعة. من بعد كنعمل سلسلة واحدة وكنشتغل على آخر 4 غرز عمود المجموعة الأولى غرز حشو أمامي. وبنفس الخطوات كي اشتغلت على المجموعة الأولى غادي نشتغل على باقي مجموعات السطر. من بعد المجموعة الأولى كنعمل 3 سلاسل، كنمر للمجموعة الثانية وكنشتغل عليها بنفس خطوات المجموعة الأولى. كنشتغل على أول 4 غرز عمود من المجموعة الثانية، 4 غرز حشو أمامي، على كل عمود كنشتغل حشو أمامي. من بعد 4 غرز حشو أمامي كنعمل سلسلة واحدة وكنشتغل على العمودان اللي كيتوسطوا المجموعة عواميد خلفية، عمود خلفي على أول عمود كيتوسط المجموعة، عمود خلفي على ثاني عمود اللي كيتوسط المجموعة. من بعد كنعمل سلسلة واحدة وكنشتغل على آخر 4 غرز عمود في المجموعة غرز حشو أمامي. وغنستمر بهذه الخطوات. من بعد ما اشتغلت على المجموعة الثانية كنعمل 3 سلاسل، كنمر للمجموعة الثالثة وكنشتغل عليها بنفس الخطوات المجموعة الأولى والثانية. كنشتغل على أول 4 غرز عمود في المجموعة غرز حشو أمامي، من بعد 4 حشو أمامي كنعمل سلسلة واحدة، كناخد لفة، كنشتغل على العمودان اللي كيتوسطوا المجموعة غرز عمود خلفي. من بعد كنعمل سلسلة واحدة
وكنشتغل على آخر 4 غرز عمود في المجموعة غرز حشو أمامي. من بعد ما كنهيو العمل في المجموعة كنعملو 3 سلاسل كنتقلو للمجموعة الموالية وهكذا حتى كتنهيو جميع المجموعات. في نهاية السطر من بعد ما كتشتغلوا على المجموعة الأخيرة كتعملوا 3 سلاسل وكتشتغلوا على آخر 4 غرز عمود الحاشية الثانية 4 غرز حشو عادية، مع العلم أن الحشو الأخير كتشتغلوا على الارتفاع. من بعد السطر الثالث اللي اشتغلته على خلف الغرزة كنلف الغرزة على الوجه غادي تعطينا هذا الشكل. مع بداية السطر الرابع على وجه الغرزة كنرتفع بثلاث سلاسل بمثابة أول عمود في أول غرزة حشو، على ثاني حشو غرزة عمود، على ثالث حشو كذلك غرزة عمود، وعلى رابع حشو غرزة عمود. أول 4 غرز عمود للحاشية الأولى كنعمل سلسلة واحدة مباشرة فراغ 3 سلاسل. الأول كنشتغل غرزة حشو، سلسلة واحدة، كناخد لفة مباشرة فراغ سلسلة. هاد فراغ سلسلة اللي كيكون محاذي للعمودان اللي كيتوسطوا المجموعة اللي هو هذا كنشتغل فيه 4 غرز عمود. كما كتلاحظوا المجموعه كيتوسطها 2 عمود امامي اللي اشتغلناهم خلف الغرزه عواميد خلفيه، على وجه الغرزه كيصبحوا عواميد اماميه كنشتغل عليهم 2 غرز عمود امامي. من بعد فراغ سلسله المحاذي للعمودان اللي كيتوسط المجموعه من هذه الجهه اللي هو هذا كنشتغل فيه 4 غرز عمود. من بعد ما اشتغلت المجموعة الأولى كنعمل سلسلة واحدة مباشرة فراغ 3 سلاسل كنشتغل غرزة حشو، سلسلة واحدة كنمر وكنشتغل المجموعة الثانية بنفس خطوات المجموعة الأولى مباشرة فراغ سلسلة المحاذي للعمودان اللي كيتوسطوا المجموعة اللي من بعد 4 غرز حشو أمامي. هذا الفراغ كنشتغل فيه 4 غرز عمود. كناخد لفة وعلى العمودان الاماميان اللي كيتوسطوا المجموعه كنشتغل عليهم عمود امامي، على كل عمود من هاد العمودان كنشتغل عمود امامي. من بعد فراغ سلسله المحاذي للعمودان الاماميان من الجهه الثانيه كنشتغل في 4 غرز عمود. من بعد ما اشتغلت المجموعة الثانية كنعمل سلسلة واحدة مباشرة فراغ 3 سلاسل كنشتغل غرزة حشو، وكتستمروا في العمل ديالكم بهذه الخطوات إلى نهاية السطر. في نهاية السطر من بعد ما كنشتغلوا المجموعة الأخيرة كنعمل سلسلة واحدة وفراغ آخر 3 سلاسل غرزة حشو. من بعد كنعمل سلسلة واحدة كناخد لفة مباشرة على آخر 4 غرز حشو الحاشية الثانية كنشتغل عليهم 4 غرز عمود. في هذه الغرزة دائما كنهيو السطر كما بديناه. من بعد السطر الرابع في الغرزة كتصبح على هذا الشكل كنعاود نلف الغرزة للخلف على خلف الغرزة نفس السطر يتكرر. هذا السطر غيكون تكرار للسطر الثالث. مع بداية السطر الخامس خلف الغرزة كنرتفع بسلسلة واحدة كنشتغل على أول 4 غرز الحاشية الأولى 4 غرز حشو عادية. من بعد الحاشية الأولى كنعمل 3 سلاسل كنمر وكنشتغل على المجموعة الأولى كنشتغل على أول 4 غرز عمود 4 حشو أمامي.
من بعد 4 غرز حشو أمامي كنعمل سلسلة واحدة، كناخد لفة. العمودان اللي كيتوسطوا المجموعة كيصبحوا عواميد خلفية خلف الغرزة، كنشتغل عليهم عمودان خلفيان. من بعد كنعمل سلسلة واحدة وكنشتغل على آخر 4 غرز عمود حشو أمامي. على كل عمود كنشتغل حشو أمامي. من بعد ما نهيت العمل على المجموعة الأولى كنعمل 3 سلاسل، كنمر للمجموعة الثانية كنشتغل عليها بنفس خطوات المجموعة الأولى. كنشتغل على أول 4 غرز عمود حشو أمامي. من بعد 4 غرز حشو أمامي كنعمل سلسلة واحدة وكنشتغل على العمودان اللي كيتوسطوا المجموعة عواميد خلفية. هاد العمودان على وجه الغرزة كنشتغلوا عليهم عمودان أماميين، وخلف الغرزة كنشتغلوا عليهم عواميد خلفية. من بعد كنعمل سلسلة واحدة وكنشتغل على آخر 4 غرز عمود في المجموعة حشو أمامي. من بعد المجموعة كنعمل 3 سلاسل، كنمر للمجموعة الثالثة وباقي مجموعة السطر كنشتغل عليهم بنفس خطوات المجموعة الأولى والثانية. في نهاية السطر من بعد ما اشتغلت على المجموعة الأخيرة كنعمل 3 سلاسل وكنشتغل على آخر 4 غرز عمود الحاشية الثانية كنشتغل عليهم 4 حشو عادي، مع العلم أن الحشو الرابع كنشتغلوا في السلسلة الثالثة من سلسلة الارتفاع. طيلة العمل في الغرزة هاد الخطوات هي اللي غادي تبقى تعاود وتكرر بنفس خطوات السطر الثالث والخامس. كنعاود نلف الغرزة على الوجه، على وجه الغرزة كذلك نفس السطر يتكرر بنفس خطوات السطر الرابع. كنرتفع ب3 سلاسل في بداية السطر السادس وكنشتغل أول 4 غرز عمود الحاشية الأولى على أول 4 غرز حشو. من بعد الحاشية الأولى كنعمل سلسلة واحدة مباشرة فراغ 3 سلاسل أول غرزة حشو، سلسلة واحدة كناخد لفة مباشرة فراغ سلسلة المحاذي للعمودان اللي كيتوسطوا المجموعة الأولى. هذا الفراغ كنشتغل فيه 4 غرز عمود. من بعد على العمودان الأماميان اللي كيتوسطوا المجموعة كنشتغل عليهم عمودان أماميان. كناخد لفة وفراغ سلسلة المحاذي للعمودان الأمامية اللي كيتوسطوا المجموعة من الجهة الثانية كنشتغل فيه 4 غرز عمود. من بعد ما اشتغلت المجموعة الأولى كنعمل سلسلة واحدة مباشرة فراغ 3 سلاسل الموالي غرزة حشو، سلسلة واحدة كنمر وكنشتغل المجموعة الثانية بنفس خطوات المجموعة الأولى مباشرة فراغ سلسلة المحاذي للعمودان اللي كيتوسطوا المجموعة. من بعد 4 غرز حشو أمامي كنشتغل في هذا الفراغ 4 غرز عمود. وعلى العمودان الأماميان اللي كيتوسطوا المجموعة كنشتغل عليهم عمودان أماميان. كناخد لفة وفراغ سلسلة المحاذي للعمودان الأماميان من الجهة الثانية كنشتغل فيه 4 غرز عمود. من بعد ما اشتغلت المجموعة الثانية كنعمل سلسلة واحدة مباشرة فراغ 3 سلاسل الموالي غرزة حشو، سلسلة واحدة كنمر للمجموعة الثالثة وباقي مجموعات السطر كنشتغل عليهم بنفس خطوات المجموعة الأولى والثانية.
دائما على وجه الغرزة نفس السطر يتكرر بنفس خطوات السطر الرابع والسادس. أما على خلف الغرزة كذلك نفس السطر يتكرر بنفس خطوات السطر الثالث والخامس. هذا كل ما يخص شرح طريقة عمل هذه الغرزة. كنتمنى الاقتراح ينال الاستحسان ديالكم. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلى فيديو قادم بحول الله.